ال vlog تاع اليوم غلطة صغيرة خلصتها غالية. تبع الاربعة اللي فاتت ديماريت على 3 تاع الصباح قبل السحور vers عنابة، لحقت ال station تاع الخضارية، ضربت فيها قهوة مشخشخة، كملنا طريقنا، لحقنا للبرج، صلينا الصبح، كملنا طريق، كانت شتا دايرة حالة الله يبارك. وانا غير دخلت العنابة دخل فينا كاميو خنفرها، الحمد لله سلامات والحديد مخلوف. لحقت ال port تاع عنابة، والغلطة اللي صرات انه السلعة باش تجي لل port تاع Alger راح تحطوها في ال port تاع عنابة. oh my god، دخل ال transitaire تاعي يستكلف بالامور وانايا قاعد نستنى نستنى ونستنى حتى ال5 تاع العشيه. جا وقت المغرب ونسيت باللي في عنابه يدن بكري على Alger centre. صلينا، من بعد استقبلني خويا مينو احلى استقبال، يعطيك الصحة خويا مينو وبارك الله فيك وفي والديك. الحمد لله le port تاع عنابه يخدم H24، قدرت نخرجها مور الفطور. ال retour كان صعيب، شوفاج تاع الطوموبيل ما يمشيش، البرد، نمشيو غير 80، النعاس داير حاله. على بالي دوك تقولوا علاش ما بعتوش وحده. l'équipe، عفايس كيما هادو ما ديرش كامل confiance. لحقنا فتحناها وبدينا نديشارجيو. كان لازم عليا نفيريفي، malgré décembre اللي فات كنت في البرازيل وفيريفيتها مع ال fournisseur، mais لازم double check. ديها قاعده، تفيريفي وتزيد فيريفي وتزيد فيريفي. كاين واحد الفئة راح يفرحوا بزاف، صحاب ال Coccinelle، الجول وشوية فولكس فاجن، جبت لكم السلعة اللي تسحقوها. دخلت للدار، تدويشه، رقده للصباح. واش عجبتكم ولا لا؟ لا قول لي في التعليقات. هملاوي، سلام عليكم.